سلام سلام حبيباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتلقاكم هاد la vidéo في احسن احوال. مرحبا بكم البنات في فيديو جديدة، وشكرا كامل البنات اللي دخلتوا جدد في القناة. نقول لكم مرحبا بكم، والقناة قناتكم ان شاء الله تعجبكم. وشكرا ثاني الكامل اللي خليتوا لي commentaire في الفيديو عفوا اللي فات ودعيتوا لعمي بالرحمة. راني قريتكم كامل وحده بوحده، نقول لكم شكرا بزاف بزاف. هنايا حبيباتي رجعت لكم فيديو جديدة، رجعت لكم مع الصباح. كانت اختي دخلت عليا، كان الزوج تاعها عنده يعني خدمة غير قريب لداري، وكان جابها مع الصباح. كان وليدها ولادي، يعني ما بنتي ما تقراش، alors جات عندي يعني تعقب la journée معايا. كنا حابين هكذاك نخرجوا الولاد مع العشية. هنايا البنات كان جاتني مع الصباح، بما انه الزوج تاعي يعني يخدم بكري، كان جاتني ودرت لهم هكذاك، وجدت لهم هكذاك الفطور، وجدت لهم هكذاك الشيء اللي كاين. كان الزوج تاعي هكذاك جاب les petits pains وكامل، وحطيت لهم les gâteaux. ثاني كنت قطعت هكذاك حبه تاع تشينا للولاد اللي يحوسوا ياكلوا كامل. كنت هكذاك درت يعني الشيء اللي كاين درتو. صراحة هذه الخرجه يعني ما كانتش في الحسبان، بصح فوتنا نهار ما شاء الله مع بعضنا، وحبيت نشارككم كامل نهاري يعني من صباح حتى العشية كي روحنا للدار. هنايا حبيباتي راني نوجد لهم في الفطور كيما راكم تشوفوا. من بعد directement راني رايحة نوجد الغدا معكم. ان شاء الله راح نشارككم طابله يعني simple و يعني طبق بزاف بنين كنت وجدته لهذا النهار. هنا يا حبيباتي بعد ما فطرنا وخلصنا الحمد لله، جيت directement débarrassيت la table وجيت نوجد الغدا تاعي. بالنسبة للغدا البنات كنت حايره صراحه، ما كنتش صارفه وكامل، قاعدة نخمم واش ندير حاجة rapide باش هكذاك يكفينا الوقت نقدروا نخرجوا كامل. وليت قلت ندير هكذاك pommes de terre، هكذاك قطعتها شوية كبيره، درت لها زيت زيتون، درت لها الملح فلفل الكحل، ودرت لها الاعشاب، هاد اعشاب منسمه كيما راكم تشوفوا، وراح نخلطهم كامل مع بعضهم ونحطهم يطيبوا في ال four. وصراحة البنات جاو بزاف بنان. اللي حابة هكذاك دير طبق في ساعة، يعني 1 2 3 تكملوا في ساعة، دير هاد les pommes de terre في ال four، يجوا بزاف بنان البنات، يجوا fondantes، يجوا هكذاك شوية مقرمشين من الفوق، يجوا ما شاء الله. هنايا كيما راكم تشوفوا نحطهم directement يعني في البلاطو. لا حبيتو ديروا papier cuisson نديرو papier cuisson، انا نفضل يعني نطيبهم كيما هكذا. وصراحة البنات جاو بزاف بزاف بنان. ومع هادوك les pommes de terre البنات حبيت ندير معاهم les pilons تاع الدجاج. يعني درت جبت كمية هكذاك تاع les pilons تاع الدجاج، رايحة نتبلهم. درت مغرف كبيرة تاع الهريسه، مغرف كبيرة تاع la moutarde، راني رايحة ندير توابل نتاع الدجاج، وشوية نتاع فلفل تاع البابريكا، يعني فلفل الاحمر الحلو. وثاني البنات رايحة ندير شوية نتاع الجومبو. كيما راكم تشوفوا البنات راني راح نتبل كامل هاد الدجاج مع les morceaux نتاع البصل. يعني كنت درت واحد ربع حبات كبار نتاع البصله وقطعتهم شرائح، وراني رايحة نديرهم يطيبوا معاهم. رايح يجيكم واحد الدجاج البنات بزاف بنين، يجي هكذاك البصله هذيك راح تتعسل مع هذاك الدجاج، وهذيك التتبيله راح تجي ما شاء الله. هنايا حبيباتي كنت نسيت ما قلت لكمش، بصح مع la fin كنت زدت له ثوم بودره. اللي حبت تبدل تتبيله يعني كيما حبيتو، انا نشارككم هذه التتبيله، جربوها والله البنات ما كومش راح تندموا، يعني تجي بزاف بنينه و même temps خياتي حاجة rapide، يعني 1 2 3 نتيا مطيباتو. و surtout البنات مع هاد ال All-Clad، انايا حبيت نطيب الدجاج تاعي في ال All-Clad. عنده البنات واحد الطياب ما شاء الله، يعني طريقه كيفاه يطيب الدجاج، كيفاه يطيب لكم les plats، les gratins، ال gâteau، يعني ما شاء الله. صراحة انايا ما نستغناش عليه، بزاف هايل. عندي ال All-Clad الكبير وعندي ال All-Clad الصغير، يعني عندي تاع 4 personnes وعندي تاع 6 personnes. وصراحة البنات نستعملو يعني بشكل يومي، juste هكذاك كيما اليوم درت فيه الدجاج بما انه درت quantité كبيرة، والبطاطا طيبتها في ال four بما انه يعني ال quantité اللي درتها ما تهزليش في ال All-Clad تاع 4 personnes عفوا. بالنسبة للبنات اللي راهم حابين يكومونديو ال All-Clad، البنات راهم دايرين يعني تغدو تسلكوه حتى 10 خطرات sans frais. يا ربي تجيكم واحد 27 اورو، 25 euros par mois، و en plus راهم ناقصين فيه يعني في ال prix. تاعو، يعني vraiment offre ما شاء الله. اللي راهي حابة البنات راح نخلي لكم ال numéro نتاعي في تعليق مثبت، واللي حابة تكومونديه ولا تكونتاكتيني وان شاء الله نعقب لها la commande. هنايا حبيباتي مع الدجاج و les pommes de terre حبيت نوجد هكذاك plat تاع la salade بشي اللي كان عندي شوية la salade، شوية خيار، كانت عندي حبه طوماطيش، كان عندي هكذاك شوية تاع البيض، البصله، ال maïs و ال cornichon، كان فضل لي شوية cornichon، شوية زيتون. يعني طاميت كامل الحوايج اللي راهم في الفريجيدير اللي يصلحوا la salade، ودرت هكذاك plat تاع سلطة متنوع. وهنا حبيباتي حبيت نقول لكم باللي جاوني بزاف بزاف des questions، يعني à chaque fois تحت les vidéos وين يقولوا لي، يعني ماشي خطره ماشي زوج، وين يقولوا لي عرفينا بروحك، قولي لنا كيفاش تعلمتي تهضري العربيه، كيفاش تعلمتي طيبي وكامل. à chaque fois البنات يقولوا لي يعني عرفينا بروحك، شكون انتيا وكامل. نقول لكم البنات تحت هاد la vidéo اكتبوا لي كامل التساؤلات تاعكم، les questions، ان شاء الله راح ندير لكم فيديو هاد الايامات خاص غير بالفيديو وين نعرفكم بروحي، وين نجاوبكم على كامل les questions تاوعكم. بصح لازم يكونوا شوية بزاف les questions، يعني باه تصلح نقدر ندير لكم هكذاك فيديو وين نعرفكم ونجاوبكم على les questions. نستنى هكذاك 2 jours 3 jours ونشوف كامل les questions تاوعكم، ان شاء الله ندير لكم فيديو وين نعرفكم بروحي باذن الله. يعني à chaque fois البنات تسقسوني وننسى ونقول à chaque fois في هاد la vidéo نقول لهم، هاد la vidéo نقول لهم، بصح ننسى. هاد الخطرة كتبتها يعني في ال programme تاعي تاع les vidéos. راني داير لكم واحد ال programme البنات ما شاء الله. ان شاء الله راح نبدا راح نغير الديكور نتاع الدار، راح ندير هكذاك ديكور تاع ربيع في الكوزينه، في الصالون. ان شاء الله البنات راهم جايين تحضيرات ثاني تاع ال vacances ان شاء الله. اقعدوا معايا، كونوا يعني ديروا فعلوا الجرس باش هكذاك كي نحط فيديو توصل لكم ان شاء الله، بالنسبة للبنات اللي راهم مهتمين بهذه الحاجه. وهنا يا حبيباتي في ال dessert حبيت ندير هكذاك salade de fruits. كان الزوج تاعي كان جاب هكذاك شوية فاكهة، les fraises وكامل، قلت pourquoi pas ما نديرش salade de fruits. كنت حابة ندير تحلية بصح صراحة الوقت ما كانش، كنا حابين نخرجوا، كنا دايرين programme. حبيت ندير هكذاك حاجة vite fait. كنت قطعت هكذاك شوية نتاع les fraises، شوية تاع تشينا، شوية نتاع البنان، وكان عندي التفاح والمشمش معلب. قطعتهم كامل البنات كيما راكم تشوفوا، درت كامل الفاكهه. صراحة البنات salade de fruits ديروا لها فاكهة بزاف ولا غير زوج انواع تاع الفواكه ولا تجي بنينه، salade de fruits تجي بنينه dans tous les cas. انا حطيت كامل واش كان عندي، قطعتهم هكذاك des petits morceaux. juste هنايا الزوج تاعي ما عجباتوش، قال لي ما تزيديش تحطي لنا تشينا في la salade de fruits، la salade de fruits ما تجيهاش تشينا. هنايا عجبتني، جات بزاف بنينه، بصح الزوج تاعي يعني قال لي ما تزيديش تحطي لنا تشينا في la salade de fruits، جاتو حاجة bizarre. الله اعلم، قولوا لي نتوما البنات تحطوا تشينا في la salade de fruits ولا لا لا؟ الطريقة نتاعكم في la salade de fruits واش ديروا لها؟ كاين البنات يديروا لها القارص، كاين اللي يديروا لها المزهر، كل واحد واش يدير. هنايا البنات بعد ما قطعت هذاك التفاح باه ما يكحليش ويقعد لي يعني اللون تاعو لاباس عليه، كنت درت له شوية نتاع القارص من الفوق. وثاني في البنان البنات راني رايحة ندير نفس الطريقه، يعني رايحة ندير له القارص من الفوق باه هكذاك la salade de fruits تقعد باهيه وما تكحليش. أنا يا حبيبتي كانت هذه هي الباطا تاع المشماش معلب، كانت عندي في البلاكار، قلت pourquoi pas ما نزيدهاش باش هكذاك تزيد يعني في البنة أكثر وأكثر. هنا يا حبيباتي نقطعها هكذاك des petits morceaux، وهذاك ال sirop اللي راهم دايرينه معاه مانيش رايحة نرميه، يعني راني رايحة نستعملو باه ندير به ال sirop يعني تاع la salade de fruits. وهنا البنات كنت بدلت saladier بما انه هذا كان جاني صغير بزاف، ورانا رايحين نخدمو مع بعضنا ال sirop تاع la salade de fruits. كنت درت كاس كبير نتاع عصير تاع الفاكهه، يعني اي jus de fruits يكون عندكم ديروه. درت ثاني ال sirop هذاك نتاع المشماش اللي كانوا حاطين فيه المشماش، درت منه ثاني شوية، ودرت كمية لباس بها نتاع عصير نتاع القارص، يعني تاع القارص معصور، وحطيت فيه زوج paquets تاع sucre vanillé. جات واحد البنه ما شاء الله ما شاء الله. وشوفوا البنات الفاكهة تاعي قعدت هي هي، يعني ما كحلت لي ما فسدت ما حتى حاجه. بما انه رانا دايرين القارص في كل حاجه، في التفاح وفي البنان رانا دايرين القارص، alors يقعد الشكل تاعو والقوام تاعو هو هو. وهنا يا حبيباتي جيت نحط la table، وهنا حبيباتي اختي بالسيف بخلتني نحط لها الطابله، قالت لي خي مانيش ضيفه، خي مانيش راني يعني من دار. قلت لها لا لا، راكي ضيفه اليوم ونضيفك ان شاء الله بشي اللي كاين. صراحة البنات كما قلت لكم يعني ما كانش في الحسبان، كون وجدت حوايج كثر وكثر، كون درت تحلية، كون هكذاك، وما كنت لو كان جيت على بالي نقدر نوجد حوايج كثر وكثر. يعني كما قلت لكم ما كانش في الحسبان، بصح هكذاك الحاجة كي تجي على غايله ثاني تجي حلوة وتجي ما شاء الله. هنايا كنت حطيت الطابله، حطيت la salade، الفلفل، وهنايا كان الدجاج تاعي البنات كان طاب، وشوفوا كيفاه يسخف. والله البنات جا بزاف بزاف بنين مع هذيك البصله وهذيك التتبيله اللي بزاف بنينه، طاب ما شاء الله. هنايا البنات قدمته بهذه الطريقه، حطيت les pilons تاع الدجاج في الوسط وساير داير حطيت هذيك البطاطا. وشوفوا البنات البطاطا ثاني جات بزاف بنينه fondante، طابت يعني سوا سوا، تجي هكذاك تبقى من فوق تتقرمش والداخل تجي fondante وتجي بزاف بنينه، فيها البنه تاع الاعشاب منسمه، فيها بنه تاع زيت زيتون ما شاء الله. ومن فوق البنات بعد ما نحط البطاطا هكذاك ساير داير نحط هذيك البصله اللي كانت تعسلت وجات بزاف بنينه، نحطها هكذاك من الفوق. والبنات اللي حابة يعني تجرب هاد الطريقة تقدر ديرها سوا في ال four سوا في المقله، هكذاك تنقص النار وتخلي الدجاج تاعها يتحمر هكذاك في المقله في الزيت مع هذيك البصله متبله وكامل، ولا تقدروا ثاني البنات ديروها في ال four. بالك في ال four البصله تاعكم ماهيش راح تتعسل كيما هكذا، بصح في المقله متاكدة باللي راح تجيكم نفس النتيجة. وهنايا حبيباتي من الفوق راح نزينها بشوية تاع المعدنوس مجفف كيما راكم تشوفوا. وكانت هذه هي الطاولة تاعي بسيطة اللي كنت حضرتها لاختي. قولوا لي البنات واش رايكم. هنايا حطيت كل حاجة، حطيت الخبز، البطاطا، الدجاج، حطيت الفلفل، la salade، وتغدينا وبصحتنا. ان شاء الله ربي يدومها نعمه ويحفظها من الزوال، وان شاء الله ربي يدوم لمتنا ان شاء الله. وهنايا حبيباتي بعد ما تغدينا وخلصنا، استنينا هكذاك شوية جويها 4 ولا، ورحنا خرجنا الولاد ديناهم للسيرك. هنايا حبيباتي كانت هذا نهار اول مرة نسوق بختي، يعني تطلع معايا في الطوموبيل، مولفه ديما هي اللي توصلني، بما انه جابت ال permis يعني قبلي، ديما هي اللي توصلني وتديني. هاد الخطرة قلت لها انا اللي نديك وانا اللي نخرجك ونضر بيك، نعوضك على كامل الخرجات اللي خرجتيهم لي والهبال اللي هبلتك. صراحة كل ما نحب نخرج نلصق فيها، نقول لها اديني بالطوموبيل، اديني بالطوموبيل، ما نروحش وحدي. وهنا يا حبيباتي خرجنا الاولاد ديناهم لهذا السيرك اللي كانوا دايرينه في بونتو كومبو، بزاف هايل وماشي غالي. هنايا بنتي كانت حابة تلبس déguisement تاعها، تقول لي نلبس déguisement تاعي. هنايا البنات كنا شرينا بلاصة ب 20 اورو، لا لا استغفر الله، بلاصة ب 10 اورو في زوج تقامتنا 20 اورو. كان السيرك هذاك فيه حتى ساعة ونص حتى ساعتين. هنايا كنت شريت les pop-corn لبنتي وبدينا نتفرجوا في les prestataires اللي قاعدين يديروا لنا في les spectacles. كان كاينين الحيوانات، العود، كان كاين البعير، كان كاين بزاف تاع les animaux، كاينين ثاني اللي كانوا يديروا la magie، كاين اللي يجوا هكذا كيضحكوا. صراحة البنات بزاف هايل، ولادنا عجبوهم وحتى حنايا يعني عجبنا بالنسبة لل prix و les spectacles هكذاك اللي كانوا يديروهم. vraiment ما شاء الله. نقول لكم البنات اللي راهي حابة تدي اولادها لهاد les cirques هذو، دنق في الانترنت، راه كل ville فيها هكذاك هذه ال période هكذاك تاع الصيف وربيع، يبداو يديروهم. شوفوا في الانترنت اكتبوا سيرك وراح ي proposer لكم كامل les cirques اللي جايين قدام la ville نتاعكم. ودوكا حبيباتي وصلنا la fin تاع la vidéo تاع اليوم، نتمنى تكون عجبتكم. ما تنسونيش بال j'aime و commentaire في la vidéo باش هكذاك نتحفز ونزيد ن partager des vidéos اكثر واكثر معكم، surtout راهم جايين des vidéos بزاف هايلين. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم حبيباتي، سلام.